يهو طلعوا يتستيو فينا وكهو. الايامات الاولى هذوما اللي تعديو اللي في بالنا مشكل، هاو طلع stage الاولاني هذاك. هاي طلعت ثم ثنية ل stage الوحش، الله اعلم كيفاش باش يوفى وشكون النهاية. تحسهم كانوا حاشمين من الاول، قاسوا الضوء كان يقص سويعة اثنين ثلاثة، يا هو الشيء ماشي ويتفاقم وماشي وماشي وتمتد المدة. دخلنا في cycle متاع 6 و7 و8 سوايع والضوء قاصص. يا اخي في بالنا عنا ناس تلقى حلول، يا اخي ما راعنا كان ما زادوا فاقموا المشكل. وينهم les ingénieurs؟ وينهم المسؤولين؟ يا ولدي عايشك في عتمة متاع كهرباء وعتمة متاع تواصل ما ثماش وعتمة متاع معلومة ما يعطيهاش، معايشك في وسط صندوق ظلام ومن الفوق مستفوا بال fleur étanche، ما يتعدى حتى شيء. فسرونا، est-ce que قارين لنا حساب مواطنين موجودين معاكم والا ولينا فيران تجارب؟ في بالكم من ساعة كان لاحظتوا يا ناس راهو عملوا حاجة برا، قلنا بكشي حل. في بالكم ضعفوا في ال voltage متاع القوة متاع الكهرباء. معناها انت كان عندك chargeur rapide اللي انت تليفونك يبدا 10 15% فيه، كي تحطوا التليفون يتشرجى في نصيف ساعة يطلع ال 65 70. توا بنفسك ال chargeur rapide هو في ال 20 15، تحط تليفونك تلقاه بعد ما خلطش حتى ال 32 33. هي مش مشكل، هذه حلول، قلنا يبكشي خير. هوكا لا يقص عليك الضوء، لا يخليك انت تستعمله بالقوي، pack gagnant gagnant. حتى ال climatiseur تحطه على 16 وتحسوا même pas يبرد، انت في مخك même pas يبرد خاطر برا سخانه، alors que هما زاد ضعفوا في القوة نتاع l'électricité. في بالنا هذاك حل نتاع حتى كان يقص الضوء من بعد هاك استحفظت عليه شوية وهاك تسربي فيه ضعيف، اي تقص سويعتين ثلاثه، ولا معلم ماشي والشيء يتفاقم. اي شنو هو الحل؟ معناها شنو نعملوا نحن؟ شنو نعملوا وانتم فيش قاعدين تعملوا؟ طلبنا منكم باش تعلمونا، وليتوا تعلمونا اما تغدروا فينا au même temps. لا liste هبطت احترمتوها، لا في التوقيت ولا في الاماكن اللي باش تقص فيها والا لا. وين ماشيين؟ stage الاخرين شنو باش نعمل؟ نوليو كي النرويج، هما 24 ساعة ما تطلعش عليهم شمس، احنا 24 ساعة ما يطلعش علينا كهرباء. شنو هو معناه؟ عبد ضربوا تريسيتي وانتم التو لا عديتونا منه حتى تريف. c'est bon، نحس في روحي habitué انا وليت، زيدونا نهيرين هكا برجولية ترجعونا الضوء نشكي بيكم. شوفونا حلول بالحق، العبد باش تخرجوه من سينتو. ما ثم حتى جرام احساس انكم انتوما. السلام عليكم، تحياتي كاو والله.